عندنا فرز النفايات، sorting system. هذا بحاولوا يجربوا نوع جديد من المخلفات الزراعية، إذا حيكون منتج ولا لا. وهنا بعدين بدخل ال system وبروح هناك بتحول ل shredder ماكينات، وبعدين هناك بتروح تصير ال RDF وبدوا يستخدموه.